قبل ما جاوبك على السؤال، عندي مشكلة مع البنات الغيورة، انه مثلا هاي ما بحياتها كتبت لي شيء انه قد بنزل، فهي سامعة انه تالا فايتة بالطيبات، فقامت شافت شيء انه لعلق عليها. No، ما بقلها ماني ناطرة، مع انه يعني كلمة منك، بس انه عم فرجيكي بس قد ايه انت يعني غريبة، انه غريبين والله، يعني بس بدهم اي شيء ليعلقوا شيء comment بشع. وقد ايه انا شخص بنزل وهيك ولا comment منها مثلا، عرفتوا؟ Anyways، حجاوبك على هيدا الشيء لانه شكلك منك حاضرة كتير منيح اللي حكاه هون. أول شي هو ما قال إنه المشتريات لا، يعني ما قال شوكولا لا، يعني هو مع السكر، هو مع إنكم تاكلوا سكر لأن السكر طلع بيحرق. هلي بده يفهم يفهم، واللي ما بده يفهم بالنهاية يصطفل. بس أنا قلت لكم هلأ حاليا ماني ماشي كتير 100% مع الموضوع، يعني شوي عم زعبر، بس اللي ماشي منيح هو ماما واختي الكبيرة، فحيشوفوا هن بعد شهر شو حيتغير، وخالته كمان ماشي فيه، so حنشوف شو حيتغير. هلا انا ما قادرة امشي فيه لانه عيد ميلادي بعد كم يوم، so طالبة dessert وقصص هولي ومعجنات، so اكيد ما حوقف الا بعد عيد ميلادي ان شاء الله. بس انه في قصص مثلا okay بعد ما عرفت عنها، مثلا هلا انا من الاساس ما بحب الدجاج وما بحب البيض، العجين هو الصعب اللي اتخلى عنه، فشوي شوي عم حاول ما كتير قرب له لانه كتير بيطول بالمعدة. هلا مهم، ففي كتير امور ما مثلا هو معها، وفي كتير امور نحن يعني تعودنا عليها بلا ما نحس، بس هي منا مفيدة ومفكرينها نحن مفيدة، ومنا شي منيح للجسم للبطننا حتى، عرفتوا؟ So بس الشوكولا ما حكى عنه ابدا، والشيبس الهيدا عادي فيكم تاكلوا منه، بس انه اكيد يعني يعني بقلة شو انا هو كلهم يعني امبارح اكلتهم مثلا، يخرب ذوقك. Anyways يلا guys، انا كثير تعبانة بس بدي اكل قبل ونام لان نعسانة بدي نام. وقبل ما اقوم غيرت كنستي، قبل ما اقوم في شيء انه مثلا نقول شوكولا بقلبه بسكوت، هيدا الشيء لا، يعني شوكولاتات يلي بقلبهم بسكوت هيدا اللي قال عنه لا، عرفت؟ بس انه في كتير كتير بعض قصص، يعني في ناس لانه هو فيديوهاته كتير كتار، sorry عم بيعملوا البيت، لانه الفيديوهات كتير كتار تاعه، so في ناس بعد ما استوعبت، في ناس انه مفكرة انه اللبن ايه، في ناس مفكرة حليب ايه، يعني شفت كذا حدا كتب لي إيه، بس انه لا اللبن حليب بيض هو كله لا، لبنة لا، فهو كله من يعني ماما خبرتني عنهم طبعا. ففي قصص يمكن لأن الناس ما إلها خلق يعني تحضر فيديوهات، so أنا بساعد بهذا الشيء، بس يلي ما بده يفوت وما مش راكبه براسه it's okay. هلا أنا مني 100%، انتبهوا أنا قلت لكم إنه أنا عم بمشي هيك وهيك، هيك وهيك، عرفتوا؟ فقلت بعد ما يخلص عيد ميلادي حامشي فيه وأنا حشوف كيف وخبركم، okay؟ لان انا كثير عم شوف ناس انه عملوا هيك وعملوا هيك وبطل في كولون عصبي وراح وراقوا، وحتى بشرتهم صفيت اكثر واكثر، وكثير امور مثلا وجع اجرين ولا ناس عندهم امراض، بس ما هن، بس هو ما قال وقفوا ادويه، هو قال امشوا بالنظام تاعه مع الادويه وضلكم شهر شهرين تقريبا يمكن، واذا حسيتوا حالكم منيح خلص انا شو الدواء هيك. بس في ناس.